السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا إسراء وأنت بتتفرج على قناتي على اليوتيوب إسراء غزالة. نتعلم النهاردة نعمل كوتشي، نطرز كوتشي ونعمل عليه غرزة الحشو ونعمل له تحديد، واستنوني بعد الفاصل. لازم نعملها قبل ما نطرز. نختار الرسمة، اختار الرسمة ونطبعها مع الكمبيوتر. هنفرغها الأول، نفرغها كده. فرغت الرسمة وخلصتها، اظبطها واشوف احطها فين بالظبط. هشوف احطها مثلا هنا كده. ثبتنا الرسمة في المكان اللي احنا محتاجينه. هفك بس الاول الكوتشي عشان ما يلخبطناش واحنا بنطرز. اهو كده، ونثبت الرسمة تاني اهي. هنبدأ الخياطة من جوه بعد ما ظبطنا الرسمة اهي كده. احنا طبعنا على الورقة وحطيناها كده وهنشتغل عليها عشان صعب انك تعملي تطبعي الرسمة بالكربون زي ما بنطبعها في الحاجات التانية. ونبدأ نعمل غرزة الحشو. هنجيبها من تحت من التانية بالظبط جنبها على طول، وبعدين نطلع نرجع ندخل تاني. انا عاملة الخيط اربع فروع عشان يكون ماسك وكويس، عشان يكون متين، عشان الكوتشي ما يبوظش وما تطلعش منه يعني الغرز. من تحت تاني وتدخليها، وهي ده غرزة الحشو. اي حتة، اي مكان فاضي، اي حتة فاضية هرجع لها تاني
اعملها كده. هنا كده في مثلا حتة فاضية، هدخل اعمل فيها غرزة من تاني. اصبح شكلها عامل كده. باللون التاني هعمل الغرزة من تحت، بس هجيبها من يمة ورا من هنا، وهننزل في نفس المكان هنا. بس كده. وهنكمل كده. هي هتاخد منك وقت بس يعني تستاهل بصراحة، يعني بعد ما تطلع. وانت حاولي تكوني سريعة كده، هتسهلي على نفسك كتير. تنزلي برضو في نفس المكان هنا. انت بتمشي من الخط للخط على طول. بس كده. وهتعملي كل ده باللون، بنفس اللون، نفس اللون الليموني. هتعملي ده كلهم نفس اللون، ودي هتغيري اللون عشان يبقى شكلها حلو. بدأ شكلها يبان عشان خيطنا كتير. عاملة ازاي؟ غيرنا اللون تاني واشتغلنا بيه. هعمل من هنا، احطها في النص بالظبط. اول هنا كده. وارجع ادخلها تاني. كل ما تشتغل اكتر كل ما شكلها بيبان بسرعة.
اهم حاجه تشد الخيط كويس وانت بتخيطي، تشديه كويس عشان ما يبقاش مرخي وسايب. هنرجع نجيب اليمه التانية. لازم كل الغرز تكون جنب بعض بالظبط عشان ما يكونش فيه مسافات ما بينهم وبين بعض. شد كويس برضو. هتحتاجي غرزة بس صغيرة من هنا كده عشان يكون كلها اتعبت بنفس اللون. واعمل كل الاشكال اللي زيها بنفس اللون من النص برضو، وهدخل غرزة الحشو اصلا اسهل غرزة ممكن تعمليها. بعد ما اخلص دي هعمل تحديد بالخيط الاسمر عشان يطلع شكلها احسن، يعني كأنها مرسومة بالظبط على الكوتشي. بعد ما خلصت بالخيط كلها خالص بالخيط اهي، في حاجة ورا بعملها اسمها غرزة تثبيت. غرزة التثبيت دي بعملها من جوه عشان خاطر تمسك كويس. هوريكي بتعمل ازاي بس هوريها لك هنا. هتاخدي خيطة واحدة، خيطة واحدة بالخيط اللي هنا، واحدة بس، وهتعملي كده وهتدخلي وهترجعي تعملي نفس التاني من نفس الخيطة وتدخلي. دي بدل ما تربطي من نفس الخيطة وتدخلي بس كده. وبعدين هنجيب خيط اللاصق ونبدأ نحدد. نبدأ من اي مكان احنا عايزينه، هنعمل كده، هنطلع من هنا بالخيط الاسمر خليها صغيرة في الحتة ديت بس عشان ايه البداية وكده. وهرجع اجيبها هنا من ورا، من هنا كده، واروح داخلة بيها هنا كده، نازلة من هنا بالظبط كده. اتمنى تكون واضحة.
واجيبها من ورا وانزل بيها من هنا. وصلت لاخر غرزة هنا، هعملها كده، اجيبها من ورا واحطها هنا كده برضو زي ما عملت في الغرزة التانية بالظبط. كده كلها من بره اتحددت. عايزة احددها من جوه عشان يبقى شكلها احلى، عشان هي لما اتحددت من بره شكلها بان ازاي، فهحددها تاني من جوه. هبدأ من هنا اول حتة ما بين الفاصل ما بين كل لون ولون، يعني بين اللون الليموني واللون التاني اللون البرتقاني اهو كده. بس اعملها مظبوط عشان ما تبوظش شكل الرسمة. بس كده، وهروح نازلة هنا في النص. جيبها من ورا من ورا هنا كده بالظبط، واروح منزلاها هنا كده بالظبط. طلعنا واروح منزلاها هنا. فاضل لنا بس غرزتين ونخلص الكوتشي. من اول هنا كده ونرجع تاني لورا. وكده يكون الكوتشي خلص خالص، والفيديو بتاعنا كمان خلص. واستنوني في فيديو جديد ان شاء الله كل خميس الساعة 7. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.